هنعمل مع بعض النهاردة فطاير بحشوة النوتيلا، ودي فعلا من ألذ المعجنات اللي ممكن تجربوها في حياتكم. طعمها حلو جدا وطرية قوي ومورقة زي ما انتم شايفين كده. فلو كنتوا بتحبوا المعجنات أو الفطاير جنب الشاي والقهوة فالوصفة دي هتعجبكم جدا. الولاد الصغيرين كمان بيحبوها قوي وممكن ياخدوها في المدرسة بدل السندوتشات. هي طريقتها بسيطة جدا وكمان تقدروا تغيروا الحشوة بتاعتها زي ما تحبوا. بس قبل ما نبدأ، لو دي أول مرة تشوفوني أنا عالية، متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ. اول حاجه هنحضر العجينه بتاعتنا. هنحتاج كوبايه من الحليب الدافي 250 مللي تقريبا، وهنحط عليهم 80 جرام من السكر الابيض، وهنقلبه كويس لحد ما يدوب مع الحليب. بعد كده هضيف عليه 10 جرام من الخميره الجافه، تقريبا بيكونوا معلقتين صغيرين، وكمان هقلبها علشان تمتص السوائل وتبدا تنشط. بعد كده هغطيها واسيبها 10 دقايق تقريبا. الخطوه دي بتخلي الخميره تنشط اسرع وبتقلل وقت التخمر. بعد ال10 دقايق بلاقي فيه طبقه زي الرغوه كده على سطح الخميره، وده طبعا دليل انها سليمه وشغاله. هضيف لها دلوقتي بيضه واحده وهخلطها كويس لحد ما تمتزج مع الحليب. وهضيف لها كمان معلقه صغيره من الفانيليا، سواء البودر او السائله. هنقلبها وهننزل عليها ب100 جرام من الزبده السايله. بتدوبوها على النار او في الميكروويف، وبستمر في التقليب لحد ما تختلط كويس مع باقي المكونات. بعد كده هحط المكونات الجافه. هنحتاج 500 جرام من الدقيق. ده دقيق عادي متعدد الاستخدامات، تقدروا كمان تستعملوا الدقيق المخصص للمخبوزات. وهضيف عليه معلقتين كبار من الحليب البودره، بيدي طعم حلو قوي للمعجنات عموما والوصفه دي بالذات. وطبعا ربع معلقه صغيره من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. صحيح المادة الرافعة الأساسية في الوصفة دي هي الخميرة، لكن كمان إضافة البيكنج باودر بتدي هشاشة وطراوة زيادة للعجينة. جربوها وهتعجبكم النتيجة جدا. هبدأ دلوقتي أعجن كل المكونات بإيدي لحد ما تتشكل معايا عجينة طرية، تقريبا هتاخد من 5 ل6 دقايق. بس لو استعملتوا العجان الكهرباء هتاخد معاكم من دقيقتين ل3 بالكتير. وده شكل العجينة بتاعتنا، طرية جدا. وكل ما بتكون العجينة اللي بنعملها طرية هتكون كمان الفطاير طرية بعد الخبز. هنسيبها في الطبق وهنغطيها لمدة تقريبا ساعة، أو لحد حجم العجينة ما يتضاعف. بعد ساعة العجينة بتاعتنا اتخمرت وحجمها اتضاعف تقريبا بالشكل ده. هشيلها بالراحة علشان ما نخرجش منها الهواء، وهنبدأ دلوقتي نشكلها. أنا مش بفردها ولا أي حاجة، أنا بس بحاول أعملها زي اسطوانة كده علشان أعرف أقطعها كويس. العجينة دي هتعمل معايا 12 قطعة أو 12 واحدة تقريبا. وزن كل واحدة بيكون 80 جرام، وده وزن مناسب جدا، بس طبعا تقدروا تخلوها أكبر من كده أو أصغر من كده لو تحبوا. ببدأ بعد كده أشكلها بالطريقة المعتادة، بدخلها كويس جوه بعض، وبلم الأطراف على بعض وبلزقهم كويس جدا بالشكل ده. وطبعا لازم ألفها بشكل دائري على السطح اللي بشتغل عليه علشان أتأكد إنها اتقفلت كويس جدا. بعد كده هغطيها وهسيبها ترتاح لمدة من 15 دقيقة لنص ساعة علشان أبدأ أحشيها. بعد نص ساعة تقريبا حجمها كمان زاد بالشكل ده. هبدأ دلوقتي أفردها، ودايما ببدأ بأول واحدة أنا عملتها، لأنها بتكون أخدت وقت أكتر وارتاحت أكتر. هفردها زي دايرة بالشكل ده، وهي العجينة طرية جدا هتتفرد معاكم بكل سهولة. سمكها بيكون متوسط، يعني مش تخينة قوي ومش رفيعة قوي. بعد كده هحشيها دلوقتي بالنوتيلا، وطبعا علشان الجو برد فهي متماسكة شوية. لكن لو كنتوا بتعملوا الوصفة دي في الصيف يبقى لازم تدخلوا النوتيلا على الأقل ربع ساعة في التلاجة قبل ما تستعملوها. هحط كمية مناسبة، معلقة تقريبا، وهبدأ أفردها عليها بالشكل ده، واحاول موصلهاش للأطراف علشان ما تخرجش منها في الفرن مع التسوية. بقفل عليها الجوانب بالشكل ده، وبعد كده هلفها زي اسطوانة، وبحاول وانا بلفها ما اضغطش عليها قوي علشان النوتيلا ما تخرجش منها. بصوا قد ايه شكلها جميل، تحسوا ان هي زي الباتيه شوية، بس طبعا طعمها احلى بكتير. هعمل معاكم واحدة تانية كمان علشان تشوفوا الطريقة بالتفصيل. الفطاير دي زي ما قلت لكم كمان تقدروا تحشوها بحشوات تانية كتير، يعني ممكن تحشوها بجبنة كريمي او تفاح مع قرفة. افكار كتير جدا وكلها طعمها احلى من بعض. هحطها في الصينية اللي هتدخل فيها الفرن، وبكون فرشة فيها ورقة زبدة. وهكمل الكمية بتاعتي كلها بنفس الطريقة. بعد ما خلصت الكمية كلها بالشكل ده هغطيها وهسيبها ربع ساعة تقريبا علشان ترتاح قبل ما ادخلها الفرن. ده شكلها بعد ربع ساعة تقريبا، وحجمها كمان رجع ضعف تاني بالشكل ده. هجهز دلوقتي الخليط اللي هدهن بيه الوش. عندي هنا صفار بيضة وهحط عليه معلقتين كبار من الحليب. هخلطهم مع بعض كويس وهدهن بيه الفطاير. الخليط ده بيدي لمعة حلوة قوي للفطاير، بس لو كنتوا مش بتحبوا تدهنوا الوش بالبيض فتقدروا تستعملوا الحليب بس. بدهن بيه الفطاير بالراحة جدا، وما ننساش الجوانب بتاعتها كمان علشان تاخد نفس اللون. بعد كده هدخلها فرن سخن درجة حرارته 180. هتاخد بالظبط من 25 ل 30 دقيقة، أو لحد ما تاخد لون ذهبي من فوق ومن تحت.
ده شكلها بعد ما خرجت من الفرن، واخده لون تحفه، ريحتها كمان حلوه قوي. واول ما بتخرج من الفرن بحب اديها دهنه بسيطه كده من الزبده. الكميه البسيطه دي من الزبده بتفرق جدا في الطعم. وطبعا زي اي نوع فطاير او مخبوزات لازم نغطيها 10 دقايق او 15 دقيقه علشان تفضل طريه لاطول فتره. بصوا شكلها حلو قد ايه، هشه جدا وخفيفه كاني ماسكه هوا في ايدي. يعني دي احلى حاجه ممكن تاخدوها جنب كوبايه الشاي كده او فنجان القهوه، طعمها بيبقى حلو قوي. طبعا زي ما قلت لكم تقدروا تغيروا الحشوه بتاعتها زي ما تحبوا، هي بتليق جدا مع الحشوات المسكره او المالحه، لان العجينه بتاعتها نفسها مش مسكره قوي. انا كمان بحب اضيف لها رشه كده من السكر البودره، بيديها شكل حلو وطعم حلو قوي كمان. بصوا قد ايه شكلها جميل. انا بس عايزه اكد لكم ان انتوا مش هتكتفوا بقطعه واحده منها، فقبل ما تبداوا اعملوا حسابكم تضاعفوا المقادير. وبصوا كمان النوتيلا جواها عامله ازاي، والعجينه مورقه قوي وهشه. عايزه اقول لكم عجينه الفطاير دي من الوصفات المعتمده عندي، دايما بستعملها في وصفات تانية كتير. وبس كده، هي دي كانت وصفتنا للنهارده. اتمنى انكم تجربوا الوصفه وتقولوا لي رايكم، واشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.